جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. عن إذنك. شو اسمك انتي؟ وبأي منطقة كنت ساكنة؟ كيف مات جوزك؟ كان مريض؟ بعدين ليش لابسة هاللبس؟ يعني مات يوم عرسك؟ يا بنتي قولي أي شيء. احكي، ليش ما عم تجاوبينا؟ جاوبيهم، ليش ساكتة؟ احكي، عيب عم يسألوك الكبار، جاوبي يلا. احكي بنتي، شو؟ يلا لا تزعلي، هيك نصيبك بنتي. لا تخافي منهم حبيبتي.